السلام عليكم ورحمة الله. برحب بكل اللي بيشوفني وتابعني على قناة تحيات أسماء. النهاردة هنعمل فيديو عن أسعار الطيور في المعمل وكبير كمان. النهاردة هنقول أسعار الفراخ البيضة كالمعتاد. الكتكوت الأبيض النهاردة بقاله فترة السعر بتاعه ثابت، عامله 8 جنيه، فالسعر ثابت ما اتغيرش. طبعا ده الكتكوت الفرزة الأولى. عايزه اقول لكم يا جماعه، يعني احنا داخلين ان شاء الله على فصل الشتاء، احنا دلوقتي في الخريف، فتربيه الفراخ البيضاء سهله جدا وبسيطه. يعني احنا كنا في الصيف او في الحر بنقول لا الجو حر على الفراخ والفراخ مش بتستحمل الحر، فبنضطر ندي ادويه وندي حاجات كتحصين من الحر وحاجات مرطبات للفراخ البيضاء لانها بتستحملش الحر. لا دلوقتي احنا في الشتاء، هو الشتاء مش عايز غير التدفئه بس. يعني انت هتقولي احنا لازم نحصن فراخنا من فصل الشتاء، تحصينات طبيعيه من جوه بيتك، مش هتجيبي حاجه من بره. ولكن الاساس خالص في تربيه الفراخ البيضاء، الاساس الحاجات الاساسيه هي التدفئه في الشتاء، تحافظ على الفرشه بتاعتهم تكون ناشفه. يعني المقدمه في مقدمه تربيه الفراخ في الشتاء لازم الفرشه تكون ناشفه، والتدفئه هتعملي الحاجتين دول وتوصلي بفراخك لبر السلام. يعني ليه؟ لان الفرشه المبلوله بتجيب كوكسيديا وبتجيب امراض كتيره جدا احنا في غنى عنها، وبتجيب اسهالات كمان. فانت هتعملي ايه؟ يعني احنا هنتعب شويه في تنظيف تحت الفراخ. هنشوف الفرشه لو رطبه، لا لازم تغيري الفرشه اول باول، لان الفرشه الرطبه بتجيب امراض. غير كده ما تسيبيش الشباك مفتوح، يعني يبقى ايه، تهويه بسيطه جدا جدا في الشتاء، وما تقفليش عليهم برضو علشان نزلات البرد بتاعه الشتاء بتبقى صعبه. فهي التربيه بتاعتها بتبقى سهله وبسيطه، ما فيش فيها اي مشكله لو اتبعنا بس الاساليب اللي هي البدائيه البسيطه الصغيره دي. هي تفاصيل صغيره ولكنها مهمه جدا. الفرشه والتدفئه ده اساس تربيه الفراخ البيضاء في الشتاء. بس غير كده بقى هتحسنوه، ما تحطي حاجات بدائيه من جوه البيت عندك. هنروح للفرخ الساسو. الفرخ الساسو ما زال برضه سعر ثابت، الفرخ ب4 جنيه ونص، مفيش تغير فيه. هنروح للكتكوت البلدي ب3 الا ربع. الكتكوت البلدي ب3 الا ربع، البلدي والبلدي المهجن والمهجن الصافي كلهم بسعر واحد. الفرخ الفيومي عامل له 4 جنيه. الفرخ الفيومي حاسه سعره شويه مرتفع، 4 جنيه، يعني هو محصل الساسو ب4 ونص، هو عامل له 4 جنيه. البط الفرنساوي البط ب5 جنيه ونص. اسعار البط رخيصه جدا جدا يا جماعه، زي ما انتم شايفين كده الاسعار يعني لحد ما هبطانه، ولكن هبطه شويه. ولكن الفرخ الابيض هو اللي سعره شادد، يعني هو اللي بيشد شويه بشويه الفرخ الابيض او الكتكوت الابيض. البط الفرنساوي ب5 ونص، والسعر بتاعه يعني بجد حلو جدا جدا، يعني اللي عايز يجيب كميات كبيره منه. وعايزه اقول لكم البط ده متوفر بكثره، ما فيش وقت ما تروح المعمل لازم تلاقي البط ده بالذات، يعني هو محطوط وما فيش، يعني الناس بتسحب بس ايه الكميات بتبقى بتاعته كبيره. ليه؟ السعر صغير واللي بياخد كميه كبيره. البط المسكوفي ب11 ونص، طبعا السعر بتاعه يعني بصراحة حلو جدا جدا، مش غالي ولا حاجة. في حين ان هو الفترة الجاية دي سعر البط المسكوفي هيشد. الفترة الجاية دي المسكوفي والمولر السعر بتاعهم هيشد، اللي هم معروفين. يعني هتقولي طب هي ب11 ونص يعني البطة رخيصة؟ ايوه هقولك رخيصة لانها بتوصل 18 و20 جنيه البطة المسكوفي والمولر، فهي الاسعار بتاعته حلوه جدا جدا اللي عاوز يجيب. اللي روح للبط المولر ب12 جنيه، وبما دايما فيه فرق ما بين المولر والمسكوفي جنيه ونص، جنيه رايح جاي، واحيانا بيتساووا على فكره، يعني حسب صاحب المعمل هو اللي دايما بيلعب بالجنيه ونص جنيه ما بين المولر والمسكوفي. هنروح للفراخ الكبيره. الفراخ الكبيرة يعني النهاردة الكيلو عامله 22 جنيه ونص البيضة، فحلوة جدا. يعني الأسعار الفراخ البيضة حلوة جدا. كنت جبتها من 10 أيام كان الكيلو، كنت جايباها الكيلو ب25 جنيه، لا هي ب22 جنيه ونص، حلوة جدا. يعني بصراحة الأسعار بتاعتها جميلة. والساسو 25 جنيه كيلو في الساسو والفراخ، يعني ما شاء الله الأسعار نازلة يعني.
عندكم الفراخ البلدي عامله 39 جنيه، وفي بعض المحلات بتبيعها ب 38 جنيه الكيلو. كيلو ب 39، وفي بعض المحلات بتبيعها ب 38 جنيه. زي ما انتم عارفين الفراخ البلدي يعني اعلى اسعار هي اسعار الفراخ البلدي الصافي، ما هنقولش بقى اللي هو اللهم صل على النبي الساسو، ولا هنقعد نقول البلدي المهجن او المهجن وكده. هم كلهم واحد، البلدي المهجن والمهجن والبلدي كلهم واحد تحت مسمى البلدي، عشان ما نلخبطش الناس. الفراخ اللهم صل على النبي هنروح للبط المسكوفي. البط المسكوفي برضه الكيلو فيه ب 23 جنيه. في البط الفرنساوي الكيلو فيه ب 23 جنيه. البط المسكوفي الكيلو فيه ب 37 جنيه. طبعا الاسعار بتاعته هو كان بيجيب 40 وبيعدي ال 40 كمان. في ظل الاسعار الهابطه بتاعت النهارده دي هو كمان السعر بتاعه بيهبط مع الاسعار دي. المولر هو بيتراوح ما بين 32 و 33 الكيلو في المولر او البغال. دي الاسعار بتاعت النهارده. طبعا الاسعار زي ما انتم شايفين اسعار ما هياش عاليه ولا مرتفعه ولا حاجه، بالعكس الاسعار هابطه جدا جدا سواء في الكبير او في الصغير. كان قبل كده برضو بيسالوني الكيلو في الوز بكام. الوز ما بيتباعش بالكيلو، عارفين الوز دايما بيجيب اوزان حلوه ما شاء الله. الوز يعني ميزته ان هو كمان ممكن تذبحيه على الشهرين، لان هو بيجيب اوزان كبيره جدا جدا. فالوز يعني هنا في السوق بيبيعوها بالوزه كده، ممكن الوزه تباعها ب 150 جنيه، تباعها ب 200 جنيه حسب حجمها. فهو عايزه اقول لكم سوق الوز برضو في حاله هبوط وركود، ما هوش نشط زي زمان. الوز بالذات لا ما هوش ماشي كده. واللي ما بياخدوش غير الفلاحين، يعني لو اخدوا دكر وانتايه، الا اذا حد بقى عايز مثلا اللي يودي موسم بياخد وزه مش فارقه معاه دكر او نتايه. لكن لو للتربيه الوزه طبعا احنا دلوقتي في الخضره، يعني احنا في موسم الخضره، المفروض ان الربه تكون زرعت دلوقتي، فهيطلع الوز اللي هو ده موسم الوز الاخضر، موسم البيض والترقيد بتاع الوز. هتقولي طب ما الوزه برضو هي طالعه من البيضه غاليه. الوزه بتتراوح ما بين 50 جنيه و60 جنيه طالعه من البيضه، يعني عمر يوم، مش هنقول عمر اسبوع ولا عمر 10 ايام، يعني عمر يوم هتلاقي الوزه برضو من 50 ل 60 جنيه. بالك بقى ممكن لما بتبقى تعدي اسبوع 10 ايام بترتفع من 70 ل 75 جنيه. فهو الوز يعني الوز بحد ذاته غالي رغم انه مفيش الطلب عليه قد كده. فهو الوز في حد ذاته غالي وهو كبير، وغالي وهو صغير. مش معنى اللي معلش سحب كتير او الناس مش هاجمه عليه زي البط او الفراخ ان هو يعني اسعاره في الارض، لا، اسعاره ما شاء الله اسعاره غاليه جدا واسعاره مرتفعه. دايما بيلجأوا له الفلاحين، يعني اكتر ناس بيحبوا يجيبوا الوز اللي هم الفلاحين. عارفين الفلاحين بيبقى عندهم ما شاء الله الخير كتير. فطبعا اللي عاوز يشتري وز ان شاء الله ممكن يروح السوق يلاقي الوز الاخضر، بس مش بالوقتي، شويه كده هتلاقي الوز متوفر ان شاء الله بكثره، والاسعار زي ما انتم عارفين يعني لحد ما تمشي. ده الفيديو بتاع النهارده، رب اكون قلت حاجه مفيده الكل يستفيد منها. تنسونوش في اللايكات والاشتراكات. كانت معاكم اسماء من حتى اسماء، اشوفكم بخير.